ابو طلال. نعم. جايب لك حليب fresh، شغل عدل. بصب لك على هالشاي، بصب لك حليب شوي وازيد لك شاي. والله طيب انت محترم، وانا ادري قلبك نظيف علي. حاضر حاضر يا ابو طلال. زين قايم من الصبح خليفة رايح الوفرة جايب الحليب وياي. يستاهل يستاهل. والله انه والله عزيز على قلبك كنا ابو طلال. ها؟ يستاهل ابو طلال يستاهل. يابا صدق حليب. بالعافية. الله يعافيك. بالعافية يا ابو طلال. والله انا ادري انك قلبك على قلبي. بالعافية تستاهل. وشوف وما جبت الا حقي انا وقاعد. زين انت تدري. اي ادري شلون انا ما ادري. خالي هاك. اشرب ابو هذا الحليب تقدر تشربه شي ساده من غير شاي؟ اي والله خالي. والله العظيم خالي. الحين حليب العنز اقوى من حليب الناقة؟ اقوى. ليش؟ قبل هذا فوائده احسن من فوائد حليب ناقة. والله خالي؟ والله العظيم. خالي بس تحبه خليفة انت ها؟ تحبه؟ والله احبه وخليفة من قلبه. شلون تكفى الحليب؟ والله العظيم خالي وربك هذا لو تبني بعد واحد اكبر من البطل هذا اشربه. ما اتوقع. والله العظيم. والله ما اتوقع. والله اشرب. والله ما اتوقع. افا عليك خالي. اقول لك والله ما اتوقع. انا اعرف حق الاشياء. انا اعرف اكثر منك، انا اشوف شيء انت ما تشوفه. خالي يرحم والديك. انا اشوف شيء انت ما تشوفه. انا اشوف شيء انت ما تشوفه يا بني ادم. شنو قاعد تقولي لغز انت شنو؟ بين اللبن والحليب، انت بس قولي شنو الفرق؟ ماكو فرق بينهم. ليش ماكو فرق؟ بصميل والحليب. إيه؟ لا الحليب اللي بيدك هذا شفته؟ شفت الحليب هذا اللي بيدك؟ هذا الحليب شنو الفرق بينه؟ شنو الفرق بينه وبين شو اسمه؟ انا شفت شيء غريب. بين اللبن والحليب شنو الفرق؟ ماكو فرق. انت بس قول لي قول لي. لا لحظة خليني افر انا طالع شنو هذا حليب شنو؟ ادري ده بس سؤال واحد، شنو الفرق بينه؟ خالي ماكو فرق بين الحليب، هذاك حليب بودر وهذا حليب سائل. لا ادري انت okay خليني اقول لك شنو الفرق بين حليب العنز والناقة؟ ما شفت شيء. ما شفت شيء يبا، ما شفت شيء. انا اول مرة اشوف خروف ابيض. مو خروف ابيض، خنزير. هذا جردي، هذا مو خنزير. خنزير يا ابو خليفة والله العظيم عيب عليك، والله جايب لي حليب خنزير. هاي يسوي لي انسان جنس هذا. والله العظيم انا بجرب الجنس انا ولا ودي وين عند الناس. طول بالك انت، طول بالك، ايش فيك؟ والله العظيم عيب جايب لنا حليب خنزير. ايش فيك انت زعلان؟ خالي هاي من وين جايبينه؟ والله اذا شربته تصير جنس. ايش فيك انت؟ شنو تصير جنس؟ والله تصير من هذيل ويقطيع شلونك وينك ما تبين؟